بدوره نحن السنة الماضية كمان كنا عم نعطي صفوف فنون قتالية مختلطة، martial arts، mixed martial arts. رح اعرفهم على الشباب، هو coach ال boxing ب Tristar Academy، الي زوين، جورج بردويل بطل عرب MMA، جورج عيد هلا بعده جاي من بطولة العالم، ثالث بطل عالم بالكونغ فو ساندا، وكمان بطل عالم MMA. وانا ال head coach تبعهم وسام ابي نادر. ممنوع اللعب معهم. طيب رح نبلش اول شيء نحمي حالنا، بعدين هيك رح نشتغل basic stuff، رح تكون كثير هيك مهضومة ولذيذه لانه رح تفشوا خلقكم. هذا رح يكون هيك عم تخبطوا تفشوا خلقكم، ظهروا شوي stress تبعكم لانه انتم عايشين ب stress هلا 24/7، بقى رح يكون طريقه ظهر مناسب. نحن عارفين انه اذا علقنا مع حدا مع الشباب. لا اكيد. ايه شوي شوي على الشباب، شوي. حضر لهم اياهم هون. تعال ساعدك. صرتوا صرتوا. بس انا شاطر sport. رح نبلش نشتغل ال basics يلي هن بنسميهم نحن straight punches. اول two punches يلي هن بيقدروا يجيبوا مسافات. اذا انا بدي اضرب واحد من بعيد بضرب بهودي straight punches بنسميهم نحن، يلي هن jab و cross. رح نحكي اول شيء عن ال position. ال position تبعي دائما هاي الاجر لقدام هي بتكون اذا بدكم مثل النيشان تبعي، بتعرف شو يعني؟ شو؟ هي بتعين 100%. يعني انا ال opponent اذا كان الخصم عم بيتحرك ما في يضل هالاجر معينة هون. okay. so والا بصير بدي يصير محلات غلط. كل ما يتحرك خصم انا هي بتكون عم تلحقه. هي بتكون عم تلحقه على النص. 3 فوت خسرتك، فوت خسرتك، ما تفوت مش لك قدام. 4 5 مش لفوق، بدك تضرب straight لقدام. خليها جاي جاي. Good job. Okay. 3 ما تعلق كثير جسمك. 3 4 5 6 7 8. شاشة شاشة مستعجل كثير. هوب هوب شاشة. انت بدك تفوت هيك. 5 8 9 8 10. Good job. Good. Ready? Go. 1 2. بس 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 يا تعال انيس. هيدي. Good job. برافو. يا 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 go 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 go. Good job. Good job. Good job. Good job. يلا امشي معي، امشي معي. امشي امشي معي. شوي شوي ركزي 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 ركزي، محمس كثير. يلا. لا قلت لك بعيدة بدك step. يلا step go. Okay. هي. إذا بعيدة خذ step، take prends petit pas، fais-le. اي prends petit pas et bam. Ok, on refait. Hop. Hop. إذا بعيدة prends petit pas. اي. Un petit pas. لا مش غلط، بس هي تصيب ال box. جورج بس شوي طلع شوي. لهون، بس كيف جاي position تبعي بترجع لهون، خصم 1 2 1 2. okay، بس تيكون في low kick، okay، بس تيكون في low kick ايدي دائما هون، ما بتطلع بالاجر، ما بتطلع بشيء غير بتطلع بعيونه. انا هون عم بشتغل معه. okay، بس كب ال low kick ايدي دائما على وجهي. 1 نزلت اجري هون، jab cross حتى هونيك بام. okay، فانا هون حارجع ايدها بس 1 خصري بده يفوت هون، بده يفوت لجوا، ما في shoot هيك، هاي ما في شوطه. okay، خصري بده يبرم 1 jab cross، كمان خصري بده يبرم 2. okay، again هون 1 1 2 1 برم برم لهون، ما فيني انا اعمل هيك، اذا جيت لهون بشوتني، اذا جيت لهون بشوت وفي يضرب بايديه بوم. برم لهون بدي زيح معه، برم هيك برم هيك، فات علي ما بدي فوت step لورا، انا بدي فوت step لقدام، فات علي step لورا، برم لهون برم لهون. okay، هلا بيعمل combination go low kick jab cross low. هلا مع بعض عملوها هون، كل اثنين واقفين بوجه بعض. بس next ايهاب، يلا 1 2 3 يلا ايهاب. بعد عني ولا بعد؟ Position hook بالشمال لا تخرج ايدك لهون. Okay. ايدك هون هون لهون. Okay. Okay. هيك لهون. Okay. هيك هون صح. Position position حرك معي. مروح ايدي انا ما تعال العب فيها عم ها. خلص يلا يلا يلا. شوي شوي، ما تقوي ما تقوي، ضب على الهواء، ضب على الهواء، ضب shadow ضب. طلع على المراية، طلع على المراية، طلع. تعال. مروان ما جرب، جرب ما تنطنط كثير. Okay خليك هون. محمس لا. هي بعد بعد يلا go. Close your elbows. Go. طب كيف بدي اخبي هون وجهي كمان؟ هي رجليك اهم شيء بجسمك كمان بال boxing. Okay. اذا كنت هيك كيف بدك شفت رجلي، بس افتح رجلي منزل leverage. Okay؟ تبعي انا. طلع. تقوطه. طلع. اذا نزلتهم لهون، طبعا ايدي ليك وين صاروا ايدي؟ فاتح على الحنك تبعي مزبوط؟ ايه. اذا بعليهم وبضب لك اجري هيك؟ هي هي stance، لك اجري طلع. هي بس كلمتين سريعين. اول شيء ان شاء الله تكونوا هيك انبسطتوا كثير. بدنا نبلش ظهرتوا شوي stress. نحن وهلا بدي اقول لكم شغله، بدنا ناخذ هيك سيلفي نتركها souvenir لنا. تليفوني معك. بعد بعد وحده، بعد بعد يلا كبس الا زمان مش شايفين تليفون. Good job.